السلام عليكم ورحمة الله، معكم إسماعيل من la page Excellence. مرحبا بكم في هذا الفيديو، مرحبا بالناس اللي كيعرفوني ومرحبا بالناس اللي جداد. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشرح إن شاء الله كيفاش أنك تقدر ترسل واحد طلب عمل لشركة وأنهم يتصلوا بك باش دوز واحد المقابلة عمل، interview ولا l'entretien كيف نقولوا. Donc كيف ما كنت انا يعني كنت كندير هاد الطريقة هادي، الحمد لله حصلت على شي، ما غنقولش لك بزاف، يعني بزاف les entretiens، mais الحمد لله دوزت des entretiens، وان شاء الله الحمد لله مع الوقت الحمد لله يعني تزاد l'expérience. المهم الطريقة انا بالنسبة لي الافضل، كنتمنى انكم تستافدوا في الفيديو. المهم بالنسبة ديروا abonner للناس جداد، ديروا واحد abonner في هاد la chaîne باش تشوفوا الجديد دائما دائما ان شاء الله. وبالنسبة la page فيسبوك راه داير Excellent Technology، مرحبا بكم في اي وقت بغيتو، مرحبا بكم. Bon voilà، اللي غنشرح كيفاش الطريقة اللي كنت كندير ومازال كندير. طريقه سهله، انه اول حاجة كنمشي نقلب على الشركات اللي في ال domaine انا عندي، يعني الشركات اللي بحال par exemple انا في l'informatique كنقلب على شركات في l'informatique، عندي في l'électronique، ça dépend. Donc بالنسبة لحال كل دولة كتلقى عندها واحد يعني الشركات في ديك، يعني واحد يعني كتحاول تقلب على الشركات اللي كاينين في داك البلاد ديالك ولا في المدينة ولا. المهم بحال بالنسبة للمغرب، حيت انا كنسكن في المغرب، انا كندخل كنفضل واحد ال site اللي كنشوفو هو الافضل بالنسبة ليا هو Querix، querix.net. هاد querix.net كنقول لي بحال par exemple انا باغي شركات اللي كتخدم par exemple في l'électronique، électronique، سواء كتقول لي électronique شركة ولا ال domaine ولا ça dépend، électronique. Voilà كيعطيني les rubriques شنو بغيتي بالضبط. كتقول لي par exemple حنا نديرو bobinage pour l'électronique، d'électricité، يعني بزاف. انا موراك على هادي par exemple، هذا عطاني غير يعني شركة وحدة كدير في هاد ال bobinage pour l'électronique، ندير bobinage pour l'électricité، هذا عطاني شوية بزاف. Bon voilà كيعطيني يعني الشركات يعني كاع المعلومات ديالها. Par exemple ندخل هذه الاولى اللي عندي، شحال ضروري منه. Bon كندير contact، soit كنعيط ليهم نسقسيهم انا يعني نبغي les mails ديالهم، يعني خصني نحصل على les mails ديالهم، كنتصل بهم سواء نقول لهم بغيت les mails هادي باش ن postuler، ولا كتبحث نتايا كتشوف contactez-nous، تكتب message في هاد le site هذا، ولا تدخل ال site ديالهم اللي دايرين. Voilà ها ال site ديالو، غندير contact. Bon contact عندي هنا عطيني يعني كناخد les mails ديالو، هذا هو les mails. انا l'objectif ديالي انني نحصل على يعني البريد الالكتروني les mails. Donc كندير les copier، هذا مثال من الامثلة اللي يعني ماشي يعني مثال بعدا. كنمشي كندير يعني ندير coller، كندير candidature، spontanée، soit كندير candidature spontanée، soit كندير candidature spontanée pour le poste، واحد le poste spécifié بغيتي pour le poste كدا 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 كدا، ماشي ولا كديرها ouvert candidature spontanée. من بعد كندير lettre de motivation، soit lettre de motivation ندير en forme يعني Word ولا تكون مكتوبة. انا كنفضل انها تكون مكتوبة، يعني بحال هادي عندي مكتوبة. Bon voilà lettre de motivation مكتوبة هنايا. Donc نمشي نشوف يعني ال CV، ال CV ديالي. هو ال CV كيتشارجا. donc يعني انا وجدت الطلب ديالي، يعني lettre de motivation، باش يشوفوك انك motivé، باغي تخدم، يعني باغي تخدم، ماشي زعما غير مصيفط غير شويه. voilà، contact، يعني ال CV ديالك كدير envoyer. وهادشي ماشي غير يعني الالكتروني، كتحاول تشوف يعني soit par exemple عاوتاني الا ما لقيتيش واحد l'email ديال واحد الشركه، كتمشي جوجل كتقلب على الشركه، كتحاول تلقى contact ديالو باي طريقه. كتمشي جوجل كدير contact de la société تا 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 تا، صافي، كتقلب كتلقى واحد شي contact ديال شي واحد تمايا، donc كتصيفط ليه ال CV بنفس الطريقة ويكون خير. وكنصح انه واحد يعني يصيفط، يعني بالنسبة للناس اللي جداد، nouvelles recrues، nouvelles يعني les diplômés، انهم يعني ما يملوش، يعني كل مرة يدير واحد 20 طلب، يعني ما تخسرش واحد نص ساعة ديال الوقت، وان شاء الله يكون الخير. كنتمنى لكم التوفيق.